طب جت في مره قالت لك وليد لازم نروح المشوار الفلاني، مم. وانت قلت لها حاضر يا حبيبتي، وانت لا طايق المشوار ولا طايق الناس ولا طايق ايوه ده حصل؟ كتير. طب ليه ما قلتلاش لا مش هروح؟ ما انا قلت لك بص، انا ابويا قال لي حاجه في بدايه الجواز، قال لي يا ايه، قال لي يا يا تعيش وليد. اسد مبسوط، غير يا وليد وهو بيندهلي طبعا، قال لي يا تعيش اسد مبسوط، يا لا يا اسد شجاع يا ارنب سعيد. فسر. بابا بقى ما حدش لا فاهم. فسر يا باشا، ما ده أنا مش باباك فاهم. انت تستحمله انا استحمله يعني ليه؟ يعني اللي انا فهمته يعني يا تعيش اسد بقى شجاع وتبقى انت بقى سيد الموقف وتقول لا او كده، ويا اما ارنب مبسوط، يعني عايزه مشوار يلا بس هترجع مبسوط. اوكي، فانت قررت. قررت ابقى ارنب شجاع. يا حبيبي. اخد من يا او حبيبي. افهم بابا اكتر. اتكلم مع بابا افهم انت عايز إيه يا حاج. وليه امثله ليه دي يا يا بابا حاج؟ بتقول على طول ما دايركت اللي انت تحط باباك عايزه. في بيئه تانية يقول لك امثال حلوه منها، يعني نقله مثلا حته، يعني اصل هو ده معناه انه في مزرعه في حاجه. عنده مزرعه. عنده مزرعه. يبقى هو اللي جايب لك الجاكيت. لا انا اللي جايبه. انتوا عيله غنيه بقى. جدا. بابا عنده مزرعه وانت عندك جاكيت. عندي جاكيت من اسبانيا. الحلقه دي بص يعني المونتير ايديها تهنج، ايديها تنمل وهو بيمنتج. لا ايوه سقعان. تعبان. طب قلت لمراتك مره وانت بتاكل كده، قلت لها يا حبيبتي ده انا اشيلها من بقي واديها لك؟ ايه القرف ده يا وليد؟ صح؟ ايه ده ليه؟ لا بدلها زي اللي انا باكله خلاص. حب حب حب. لا ده لا ما عملش. ده مش حب، ده ده مغص. قرف، ده قرف. ده قرف؟ اه.